يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. شباب، دجاج سلكي امريكي المستوى شباب، قنابل. شوف الوجه، شوف المستوى، ما شاء الله، يعني خط اول. ما شاء الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. طبعا الدجاج ما يشوف، لازم تزين له هاي الكعكولة مالته. وهاي دجاجة، دجاجتين وديك سيت. أمانة الله، الدجاجة الوحدة تسوى لها 200، السيت كامل ب200. مكان بغداد الحسيني ما راجدية. شباب، بيهن وحدة تبيض، لو البيضة لو السودة، بس على الأغلب السودة، لأنه اليوم لقيت يمهم بيضة، الله شاهد. ما شاء الله، اللهم صل على محمد وآل محمد.